علاش جبتوني عاوتاني السي l'enquêteur؟ هاد المرة جبناك على قبل السم. واش السم اللي فيا؟ لا، نباركو لك على السم، poison empreinte. تباركو ليا؟ مالك كتعجب؟ لا لا، بصراحة ما عمر شي حد هنأ لي ولا بارك ليا. ملي عقلت على راسي وانا كيعايروني ويتلقموني ويدعيو فيا. ودعاوي بلا سرك نيت، راه تستاهل. نستاهل؟ وبغيت نقول تستاهل الذبيحه، تستاهل نباركو ليك. تباركو ليا انا؟ ايه انت، نباركو ليك اللقب الجديد والفيلم الجديد السي هيتشكوك زمانيه، والفيلم الجديد اللي خرجتي به البارح، سيناريو واخراج هشام هيتشكوك قنبيلاندو اللي هو انت. اين فيلم السي l'enquêteur؟ الفيلم ديال مول الباليزه، صاحب السم البصمه، poison empreinte، مول الانعاش اللي عا كيدور وكيختلف عباد الله من 2005. ومن 2005 وحاضرني، وفين ما مشى جيراندو، من جا جيراندو وحاضرني، او تحياتي. وصافي السيد حماق مسكين، حماق جيراندو. العنوان عجبني بعدا، ما عندي ما نتسالك، مبتكر ما شاء الله، بحال افكارك مبتكره تبارك الله. الله يبارك فيك. وفي ظرف اسبوع حسبت لك وانت موضر في ديك جزيرة الوقواق شي خمسة د الخدامي، جربتي مرشد سياحي، مرشد ديني، ودابا مخرج ديال افلام الاكشن. والمهم كاع الخدامي اللي كيبداو بالميم وميمتي على سنطيحه عندك، واش ما كتقاداش؟ راجل نعيمه انت كيفاش؟ ياك ما الدوخه ديال الطياير هادي، طيارة تهزك طيارة تخبطك، داخ جيراندو. السي l'enquêteur، نجيك من الاخر، اتسالاو لي الدواسه اللي كندعي باللي راني جايبهم من قاع الخابيه، وسالاو لي الدراهم، وسالاو لي المتابعين، وسالا لي كلشي، وساليت مع عائلتي، ساليت انا، وانطلق عندي ال chômage، وانطلق عندي التشرد، وانطلقت عندي قلة ما يدار، وانطلق عندي العد العكسي، انطلقت نهايتي. وقلت مع راسي علاش ما نخترعش من مخي شي سيناريو؟ راه الاختصاص ديالك هو هذا الشيء السي قنبيلاندو. جاتني في مخي واحد الفكرة ديال البرنامج تكون سميتو انطلاقه، ونهضر على شي فيروس خطير، بصمة السم، سم البصمه، المهم السم وصافي. مسموم وعندك واسعه. اشنو هي السي l'enquêteur اللي عندي واسعه؟ المخيله. وكيف جاتك بعدا فكرة السم والبصمه في الباليزه؟ وكاينه ثلاثة في واحد، جبتيها لاصقه، داير promotion، علامات البصمة ثابته، سبحان الله، بصمة البلا مطبوعة على كمارتك، راه الغوت وراه فين ما مشيتي تابعك الغوت يا وجه البلا. هادشي علاش كتكذب ديما وما كتقشرش. قال لك البصمه. اسمح لي monsieur l'enquêteur، هاد البصمة راني درتها بحال زعما كندير اشهار، بحال ديك اللعبة ديال البونج، البصمة احسن ماركه. ومن ناحية الماركة راك اسوأ ماركه، وجهك صنداله. اما البونج راه هو اللي غادي تحتاجو تحطو على مراودك عما قريب ان شاء الله، ملي تلقى راسك حبيب بيس. ايوا السم راه هو اللي عندك في داك الدرقوش، ها ها ها، يا والباليزه هي اللي راك كدور بها، وليتي موضر في بلدان الناس، لا دار لا دوار، بحال العطار. ايوا على سلامتك، ها انا شرحت لك دابا هاد ثلاثة في واحد. شفتك مازال ما كفتيني، مالك زربان؟ اللي زربو راه تشدو. بغيت نقول ماتو. شوف الا ما نجحش لك داك الفيلم ديال السم والبصمه وداك الشيء في الباليزه، عندي لك واحد الفكرة ديال السيناريو واعر هو اللي يجي مع ال profil ديالك. اما هو السي l'enquêteur؟ دير شي فيلم بعنوان ليلة القبض على جيراندو. ودي ما حنا على فالك monsieur l'enquêteur، خصني نمشي، هذا راه فال خايب، هذه راه حقيقة ماشي فال. عاود جد راسك، راه القبض عليك جاي جاي. قبل ما تمشي كيف ما وعدناك اجي نكافئوك ودي معاك هذا القالب مكافاه. اش من قالب؟ ومن اللي ما جابش الله مع فيلم جديد ديال الاوسكار، ها القالب ديال السكر. واش كتمرقل بيا السي l'enquêteur؟ اشنو ندير انا بهذا القالب؟ هز القالب ونوض على سلامتك، خلينا نحشموا من السادة المشاهدين، وبالمناسبة نخليهم يشوفوا هذا الفيلم الحامض ديالك، يموتوا شوية عليك بالضحك وهما يحكموا واش كتستحق نيت عليه القالب. الفيلم ديال البصمة والسم، كلشي تم، كلشي في الباليزه، وتحياتي. ووليتي ضحكه، الله يسترنا دنيا واخره ويخرجها عاقبتنا بخير. انها التحرميات. ايه تماما، هو هذاك الفيلم اللي هزيتي عليه القالب.